مسجد سيدي عبد الحق. Voilà. مرحبا بكم أزول فلاون، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. كما تشوفوا رجعت لكم بفيديو جديد. الفيديو هذا جولة في شوارع بجاية. نتمنى يعجبكم الفيديو، bien sûr ولا عجبكم ما تنساوش ديروا لي like واشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس pour que يوصلكم كلشي جديد. Let's go. Voilà، جولي هنا blanc. Voilà، رانا في ساحة إفري بجاية. أصبحت تزادينا وتزيد les prix. Les blouses 50,000، لين 16 ans، 12 ans، 14 ans، هم 16 ans. سوزانا les affaires اتغطى la blouse 50,000 العلي. جولي حبت تشري la blouse 11 ans، وقيلة نويت الصلاة بصواغ ياك. Normalement تشري l'âge تاعك 16 ans، 17 ans déjà، 16 ans هذاك بزاف، تما 11 ans بزاف. ايا دويك ميلاقنا هايا ها وين ميلاقنا. راح سقسي طارسو شحال شحال هاي oui simple. ايه mais كان بشكر 16 سنة. وين زيطة وي تاع طونفيتي شو ثاني وين نشاف. هادو voilà لان les affaires مزيان. Les sacs à dos. الخضرة هذا اللي 300. جيب هذا نحط لك الكوثر 30. دايما نخدم les livres moins 50% solde. لان دايما les blousons افاي لان دايا خضرة انت اللي تخص. جولي ذي ساعة تخص. Voilà، ساحة إفري راهي متواجدة في الخميس rue de la Liberté. Allez. Voilà، ساحة إفري راهي هنا الفوق. راهي دوكا 12:20، خرجنا اليوم بكري. كي تروحوا هكذا كاين القدس، دايرة القدس، ما ندخلوش حنا هنا، نكملو tout droit في la rue de la Liberté. Voilà، voilà المسجد هذا مسجد عبد الحميد بن باديس، راه في الخميس. رايح ندير لكم ثاني جولة في الليل، نخرجوا اليوم ان شاء الله ندير لكم جولة. Voilà. هذه حديقة باستور. اتنقل الخميس. جولي نسات ال sac à dos تاعها وين كلينا la pizza. واو en plus ثاني قريبه وين قريبه boulevard Colonel عميروش. زعما حيت واش راه هيا en plus خلات وين دراهمها داخل اي مع البونطالون تاع la rentrée. واو جولي bon courage. نقول لكم ولا لقيناه. جولي rapide نزل نزل تصدو زحا زحا rapide rapide. هيا نتبوسي الغاشي نتزال. جولي مسكينه راهي تجري خلاص انا تعبت نستناها هنا. راني نستنى هنا جولي مازال ما وصلتش. ان شاء الله برك توصل، ان شاء الله برك تلقاه، تلقى sac à dos. Sinon الفيديو اللي قلت لكم نخرج في الليل et tout نديرو فيديو وحده puisque الفيديو déjà هذا وصل 8 minutes، donc نخليها ان شاء الله demain ان شاء الله نحطو. Oui جولي شفتها de loin لقاتو enfin. انا استنيتها هنا. جولي oui على في سنين enfin توفي تخلعت نويدا صوت انا معاك. توفي تكونش داخلين لقيتو بيها. تاي la mairie ما تاي دخله la mairie. وهنا كاين ال marché municipal. ايوا تاع زمان la coiffure نسميوه، نعيطولو la coiffure هنا في الداخل. شو la banque بالله شو ساعة 12 بالعين زعما mais 12 d'habitude تبلعنا تاع المطر. ايه تايت شفيطه. انا من السنة تلحق هذايا، انا شريتها 2017 في la Malaisie. Donc ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي like واشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس pour que يصيبكم كلشي جديد. À la prochaine ان شاء الله، bye bye. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch.